الشخير والاختناق وقت النوم يا دكتور كانت حالة اليوم تعاني منها. النهارده كان عنده متلازمه الاختناق اثناء النوم، عنده انحراف في الحاجز الانفي، تضخم في القرنيات، عنده ترهل في سقف الحلق، تضخم في قاعده اللسان. عملنا له استعداد للحاجز الانفي، عملنا له تصغير للقرنيات، كمان عملنا له شد للوهاء وسقف الحلق، تصغير بسيط لقاعده اللسان، الحمد لله من السلامه. التحسن كان قدامه، والدكتور التخدير بيصحح الحاله يلاقي ان في تحسن كبير عن اللي كان موجود قبل ما ينام. الدنيا اتحسنت الحمد لله. يعطيك العافية يا دكتور.